وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم وإن تفعلوا من خير يعلمهم الله. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى وأرسل عليهم طيرا أبابيل كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم وإن تفعلوا من خير يعلمهم الله. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى وأرسل عليهم طيرا أبابيل كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قرئ القرآن
ترحمون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم وإن تفعلوا من خير يعلمهم الله سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى وأرسل عليهم طيرا أبابيل كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون